تصور معايا تبغيك بركان والوداد والفتح الرباطي ويوقع لك كسر، وشكون السبب؟ هو صلاح الدين باهي. لاحظوا من جديد. سعد العوفير من مواليد 1993، ابن مدينة أكادير، ودرج جميع الفئات السنية ديال نادي حسنية أكادير. وصل للكبار ما عطاوش فرصة وخرج يقلب على راسه في العديد من الأندية، قسم الهواة وكذلك في القسم الثاني، وصولا الى يوسفية برشيد. قدم مستويات اللي كبيرة وكان تيعذب كما كنقولوا الوداد والرجاء، مهاجم من طينة الكبار. شاءت الاقدار وقع عليه كسر، وكان السبب ديالو هو صلاح الدين باهي. بعد مده ديال 8 اشهر لقى راسو انه مضطر انه يزيد مع الفريق ديالو يوسفية برشيد ويحاربوه باش انه ما يمشيش هذا الفورة، خصوصا كان باغاه فريق اتحاد طنجه، كان باغي بيدو الزكي، ولكن وقع عليه اشكال مع المسؤولين وقرر انه يمشي فريق الامال تيزنيت. ومن بعد جا فريق اتحاد خميسات وتوج هو الهداف ديال الفريق ديالو، وحاليا مع فريق بالجعد وكيتعتبر هو الهداف ب6 اهداف من عروض الوداد وبركان وكذلك الفتح الرباطي. ها هو دابا في اقسام ديال الهوات مع فريق بالجعد. الى بعض المسؤولين عمركم توقفوا في رزق ديال شي لاعب، راه عنده مسؤولية وعنده وليدات. سعيد العوفير ديالو البطولة الوطنية الاولى والثانية مسالة وقت فقط.